السلام عليكم. Donc هنا رانا في l'hôtel نسيب بيتش، voilà هذا جاي في بالوم بيتش. Donc هذا كان عنده à chaque fois كي تدخل جيت في l'entrée تاع الباب، donc المطرح يبان. Donc il avait besoin d'un paravent، donc لقينا له une solution وين دير paravent وما يحكمش بلاصه. Donc كي تحب تبليه ولا ما يحكمش بلاصه. Donc هاوليك شوفوا كيف راهو جاي l'espace، toujours يبقى l'espace، voilà، وما يبانش. Donc مخبيه في ال côté. Donc دوك نجبدوه باش تشوفوا كيفاه. مع الاول شوف هايليك كيف يبان المطرح اللي يجوز يشوف. Donc proposينا له la solution هادي في la chambre. Donc هذا نجبد هكذا، voilà هاوليك le paravent. Donc دوكا كي تجي même كي تجوز ما تشوف والو، voilà المطرح toujours ما يبانش. هذا c'est un accordéon PVC italien، donc question de qualité، حاجة solide وتشد وكلش. Donc même pour l'entretien باش nettoyها ولا ساهله. Donc même تحب تدورو، donc هاوليك دورو هكذا، تحب تدورو هكذا هاوليك. Donc دير كاع les positions اللي تحب ديرهم، voilà. وكي تلمو ما يحكمش بلاصة. هاوليك هذا c'est un paravent accordéon italien، تلمو ما يحكمش بلاصة، voilà هاوليك. Toujours c'est l'avantage تاع l'accordéon، c'est gagner de l'espace. هذه كيما قلت لكم في l'hôtel، donc hôtel نسيب بيتش، هذا جاي في بالوم بيتش. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la page تاعنا بي اس بي في سي اي ديكوراسيون في الفيسبوك، ولا la chaîne يوتيوب بي اس بي في سي اي ديكوراسيون. السلام عليكم.